اللحظة المميزة بالنسبة إلي برمضان هي لما هقول بدون ما انتبه شو كانت أمي ترد علينا لما نقولها سلم إيديكي، تعبناكي معنا، تعبكو راحة، هذا التعب متعة، يا ريت كل يوم أتعب هيك عشان أشوفكم متجمعين عندي. تفضلوا. اللمة أحلى مع تنوفا.